السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم في هذا المقطع اللي نحكي فيه على مجال الرؤية والإحاطة بالمحيط الخارجي 360 درجة بالسيارة. الأمر هذا مهم برشا، ولكن لسائل يسأل: هل المرايا العاكسة الداخلية والخارجية تمكنني باش نحيط بالعربة 360 درجة ونجم نشوف كل ما يحيط بها، نعم أو لا؟ تابعوا مع بعضنا في هذا الفيديو، نحاول نجاوبوا على هذا التساؤل. كما تعرفوا، في ال lunette avant هذيا وانا en repos، ال champ visuel نتاعي 180 درجة تقريبا، هاك تبدا كرهبة واقفة، يعني ال champ visuel نتاعي هاك. كل ما نسرع بالكرهبة أكثر، كل ما ال champ visuel هذا ينقص، يعني يقلص بمفعول السرعة. يعني كي نبدأ أنا واقف، ال champ visuel نتاعي 180 درجة، كي نبدأ en repos، كي نبدأ نتحرك، سامحني، والسرعة نتاعي تزيد، ال champ visuel نتاعي راهو ينقص. يعني لازم تاخذ بعين الاعتبار هذا الأمر. واضح؟ مفهوم؟ به، اللي يعنيني برشا في الفيديو هذايا هو les angles morts، ما يسمح برؤيته اللي نجم نشوفوه بالمرايا العاكسة الداخلية والخارجية. كما تعرفوا، في علم l'optique، البصريات، هذه المرآة العاكسة للرؤية الداخلية مع ال milieu transparent اللي هو ال lunette arrière، باش يكون فما faisceau lumineux هكا و faisceau lumineux كيما هنا، من هنا بالضبط حتى مع ال partie milieu transparent نتاع ال lunette arrière. هذايا ما يسمح برؤيته بالمرايا العاكسة للرؤية الداخلية، يعني هنا بالضبط. هذه كل نشوفو نراقبو باش بالمرايا العاكسة الداخلية، يعني هذا كل ما هو objet موجود هنا راني نجم نشوفه بالمراية الداخلانية. به، نواصلو، تبعوا مع بعضنا. بالنسبة للمرايا العاكسة الرؤية اليسرى، يكون عندنا faisceau lumineux كيما هكا و faisceau lumineux يخرج parallèle، موازي لل faisceau الأحمر الخارج من الداخلانية هذيك، تقريبا هكا parallèle بالضبط. يعني ال partie اللي نجم نشوفها بالمرايا، مرآة العاكسية للرؤية الخارجية، هي هيك، يعني كل objet موجود هنا راني نجم نشوفه، اما لهنا لا. وعندنا zone d'intersection اللي نجم نشوفها بالمراية البرانية والمراية الداخلانية، اللي هي هذه ال zone، هذه zone d'intersection هذه. عندنا zone اخر، partie هذه مشتركة، نجم نشوفها بالزوج مرايا، هذه بالضبط، هذه كل تتشاف بالمرايا العاكسة للرؤية الخارجية داخلية. به، نواصلو. لو مرآة اليمنى ذي نستعملوها، مش علاش الممتحنين متاعنا في تونس معناها محبوش ال candidat يخزر المراية العاكسة للرؤية الداخلية. صحيح هي réservée moniteur، ولكن شنو هي المانع ان يكون مستعمل؟ مش حتى مانع او عيب اني نستعمل المرايا العاكسة للرؤية الداخلية اليمين الخارجية. به، قلنا faisceau هكايا parallèle، هذا ما يسمح برؤيته بالمرآة العكس للرؤية اليمنى. كما العادة زادة عنا zone هذه الصفرة، هذه zone الصفرة، هذه كلها مسموح أو zone d'intersection ما بينات المرآة الداخلية والمرآة الخارجية. به، ها المرايا ذوما الكل يسمحوا برؤية ال partie هذه الكل، نلونها هكا.